الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أمس من شهر رمضان المبارك، وقد فرح الصائمون بقضاء هذا اليوم، ويسألون الله سبحانه وتعالى أن يتم عليهم الشهر، وأن يغفر لهم، وأن يتقبل منهم سعيهم وصيامهم وقيامهم. وكما تشاهدون الآن، رب سورة أبلغ من 1000 كلمة. هذه الصفوف المتراصة التي أدت صلاة العشاء، وما هي إلا دقائق معدودة، وتقام صلاة القيام. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
أيها الإخوة في الله، إن الصائم يقترب من المعنويات، وكلما أراد عروجا إلى عالم المعنويات كان أقدر على الهيمنة على الماديات. فمن يصاب أو تلحق به خسارة فعليه الاستعانة بالصيام بدلا من الضعف أمام المشاكل، فإذا صام ازداد معنويا وعزما واقترابا إلى مصدر القوة والربح والعناية والتوفيق. هذا هو شهر الصبر. وماذا نعني بالصبر؟ ولماذا كان الصابرون يؤتون أجورهم عند ربهم بغير حساب؟ ولماذا سمي الصائم صابرا؟ يقول الله سبحانه وتعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة، أي استعينوا بالصيام والصلاة. إن الصبر عبارة عن حذف الزمن القادم والوصول إلى الحدث المتوقع والمنتظر. فمن يصبر وينتظر الفرج فإنه يحذف الزمن الفاصل بينه وبين الفرج، وبينه وبين النصر والوصول إلى الهدف. أما لماذا كان الصوم صبرا؟ فواضح، لأن الصائم يستمر في الصبر من أول الفجر إلى الغروب، ليس يصبر على الجوع والعطش والشهوات فحسب، وإنما يصبر أيضا على اقتراف السيئات والمحرمات. ولما كانت درجة الصبر درجة عظيمة جدا، فقد وعد الله سبحانه وتعالى الصابرين بأن يؤتيهم أجورهم بغير حساب. فالصابرون الدائمو النظر إلى الهدف البعيد، وهو يوم القيامة ولقاء ربهم. وقد كانوا مصداقا طيبا لقوله تبارك اسمه: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، حيث لا ينظرون إلى حياتهم كلها إلا على أنها فترة زمنية قصيرة سريعة الانقضاء، وبالتالي فهم لا يعبدون الله على حرف أو تهزهم أية مشكلة. أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، ها هو المطاف عاد مرة أخرى ليمتلئ بالطائفين، وهكذا هو ديدن المطاف منذ الأزل، وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. يتوقف حينا في بعض الصلوات عندما يشتد الزحام، ثم يعود مرة أخرى مطوقا ليس بأجساد، إن الكعبة مطوقة بأرواح، بقلوب، بعبق إيماني لا يمكن أن يكون إلا في مثل هذا المكان وليس في سواه. وفي رمضان تتآلف الأنفس أكثر وأكثر، وتتعانق الأرواح أكثر فأكثر، ومن هنا يكون هذا النقل الحي الذي تشاهدونه الآن مصداقا لكل القيم الرائعة التي يحث عليها شهر الفضائل، شهر رمضان المبارك. أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان، تشاهدون المشروع المؤقت
للدور الثاني للطواف، ودور أعلاه لأعربات ذوي الاحتياجات الخاصة. ربما في الأيام القليلة القادمة سوف يتم افتتاحه، وسيستمر إلى ما بعد موسم هذا الحج. الآن تقام صلاة صلاة التراويح. القيام أثابكم الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك، يحرفون الكلم من بعد مواضعه، يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم، سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور، يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء، فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور، ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. हमारा पैगाम तमाम अहले खाना के नाम रमज़ान के मुक़द्दस महीने में इफ्तार में सबसे अहम जुज़ माँ का प्यार है। स्वीट्स आपको माह रमज़ान अल मुबारक की आमद पर खुश आमदीद कहता है। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो, जिसमें है खजूर, आंवला, बादाम वगैरह, जो आपको दे माह रमजान में अंदरूनी ताकत व कुव्वत। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। राणा स्टील इंडिया लिमिटेड, फैब्रिकेटर्स की पहली पसंद, ज्यादा मजबूत, ज्यादा लोड उठाए। राणा एंगल, चैनल्स और टी आयरन। राणा, बस नाम ही काफी है। لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم
عسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد.
दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो, जिसमें है खजूर, आंवला, बादाम वगैरह, जो आपको दे माह रमजान में अंदरूनी ताकत व कुव्वत। दहलवी रेमेडीज का ब्रेनो। Rana Steel India Limited. फैब्रिकेटर्स की पहली पसंद, ज्यादा मजबूत, ज्यादा लोड उठाए। राणा एंगल, चैनल्स और डी आयरन। राणा। बस नाम ही काफी है। الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا